Lesson number 16. Tashdid with Haruf Mada. Instructions. Teach students how to connect letters. ضالا ضاد لام زبر ضال لام دو زبر لن ضالا دابة دال با زبر داب با زبر با دابة تادو زيت دابة حاجك حاجيم زبر حاد جيم زبر جا حاج كاف زبر كا حاجك حاجوك حاجيم زبر حاج جيم واو پیش جو حاجو كاف زبر كا حاجوك لضالون لام زبر لا ضاد لام زبر ضال لضال لام واو پیش لو نون زبرنا لضالون ولا الضالين واو زبر و لام ضاد زبر لض ولا ضاد لام زبر ضال لام يذر لي ولا الضالي نون زبرنا ولا الضالين أتحاجوني همزة زبر تا بيشتو أتو حاجيم زبر حاج أتحاج جيم نون بيش جون نون يزني أتحاجوني ولا تحاضون. To see the full video, click on the suggested video link below.